السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخباركم الحباب؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. يلقاكم هذا الفيديو باحسن حال. مادامنا حنا في فصل الصيف، ضروري خصنا جسمنا يتغذى بشي حاجة اللي فيها الفيتامينات. اليوم غنشارك معكم، هنا عندي سويهله اللي طلعت ما يعني ماشي هذيك 100% حلوه، وحاولت اليوم نديرها عصير وزدت عليها السكر وبيتها في الليل، يعني السكر دايرها وبايت. هنا عندي البرتقال، البرتقال غنقطعو على جوج، بسم الله. صافي كما كتشوفوا شي قدامكم، بسم الله. انا غنعصر في هذه اليدوية. عرفتي واحد الحرارة يا ناس، واحد الحرارة عندنا، شحال نقول لكم، الله يجعل ربي يلطف. حرارة ما نقول لكمش، كتصوت في الوجه. خرجنا تقدينا شي اغراض، ولا اله الا الله محمد رسول الله. نكمل. ما تنساوش تفعيل زر الاشتراك والمشاهدة كاملة، وجزاكم الله خيرا ومرحبا بكم اللي دخلوا عندي جداد والقدام. شكرا لكم وتحية لكم كبيرة اينما كنتم على مشاهدتكم وعلى تفعيلكم وعلى كلماتكم الطيبة في التعليقات. الله يجازيكم بالف خير يا رب، والله يحقق لكل واحد ما كيتمنى في حياته. اهم شيء هي الصحة وراحة البال، وكل شيء كيجيبو الله دقه دقه. بالنسبة لهذا الشيء اللي كيبقى راه حتى هو غنطحنو، يتطحن، وكنحيد هذاك العظم باش ما كيعطيش هذيك المرورية العصير. نحاول نحيد هذاك العظم. غنزيد كاس ديال الماء. صافي هذا هو. صافي دابا غنبدا نطحن. هنايا بعد ما عصرته كما كتشوفوا، دابا نديرو في واحد القرعة وغنديرو في الثلاجة يبرد. طعمه ما شاء الله. كنصح الاخوات والاخوان الا جاكم بحال هكا ما فيهش هذيك الحلاوة بالنسبة لسويهله، ديروا عليها السكر وعصروها ودخلوها للثلاجه باش ما تضيعش لكم.